غادي نرجع لاباج. حاجه مهمه، بعض الناس اللي كتبغيو تبيعوا ليهم، يعني فاش غادي ديروا الاشهار الناس غادي يشوفوا اشهارات ديالكم، كاين البعض منهم ماشي كلشي، البعض منهم غادي يدخل لاباج ديالك فيسبوك. سكيفي فاش غادي يدخل لاباج ديالك ديال فيسبوك خص يلقى واحد لو كونتون. ميمكنش نخليو لاباج فيسبوك هكا خاويه. سكيفاش شنو كندير، كيخصني نعمر لاباج ديالي بشويه ديال الكونتون باش غادي نعمرها، وانا في الاول يلاه بادي. دونك ديك الساعات كتشوف الا كنتي نتايا خدام باغ اكزومبل شي نيتش معينه، نيتش باغ اكزومبل ديال السبور، غادي نبارطاجي دي برودوي اللي متعلقين باغ اكزومبل بالسبور، او لا ناس اللي كيديروا السبور، او لا شي حاجه اللي متعلقه بالسبور. داكور، كان عندي باغ اكزومبل جينيرال ستور بحال هادشي هذا اللي خدامين به دابا، غادي ندير دي برودوي ميم سي ماشي ديالي، ميم سي مازال ما عنديش، مي او موان بحال الا بغيتي تقول كيف ما كنقولوا نحرك لاباج، يكون واحد لو كونتوني في لاباج ما تكونش خاويه كتصفر بحال هكا. اوكي، دونك منين تقدر تجيب تصاور، نعطيك افكار. تقدر تدخل لو سيت ويب، كاين هاد لو سيت ويب unsplash.com، يعني هادو كيعطيو تصاور غراتويتمون بلا ما يكون فيهم لا لوغو ولا حتى شي حاجه. دونك تقلب على النيتش ديالك باغ اكزومبل، ولا على داكشي اللي بغيتي تبارطاجيه تحطو في لاباج فيسبوك ديالك. دونك تيعطيوك هنايا دي فوتو دو تري هوت كاليتي اللي تقدر تزيدهم في لاباج فيسبوك ديالك، او لا تو سامبلومون غادي ندخل امازون دوت كوم. امازون دوت كوم، وغادي نشوف ناخذ من هنايا تصاور ديال دي برودوي اللي نقدر نحطهم في لاباج ديالي فيسبوك باش يكون ان كونتوني. داكور، دونك بو امبورط غادي ناخذ شي اكزامبل. ouvrir l'image dans un nouvel onglet. ok، هيا عندي هنايا وغادي ندير enregistrer l'image. داكور، دونك انت غادي تقلب ديك الساعات على لو برودوي اللي بغيتي، اللي عجبك، اللي بغيتي تحطو في لاباج. دخل ضرب دويره الا كنتي خدام في الجنرال ستور، او الا كنتي خدام في النيتش ستور دخل قلب على النيتش ديالك في امازون، شوف تصاور تيكونوا تصاور دو تري هوت كاليتي ما فيهم لا لوغو لا حتى شي حاجه. غادي دير لهم اونجستري لي ماسو، غادي تونجستريهم وغادي دير دي بوبليكاسيون هنايا في لاباج ديالك. واللي زوين في هادشي داك كاع كامل سي كو تقدر تبروغرامي لا بوبليكاسيون. كيفاش هاد القضيه هادي؟ لا ماشي انت باغ اكزومبل تكون مشغول، ماشي ديما بغيتي ماشي كل نهار تبقى تدخل باش تبوبليي ولا هذا، يسوفي باش تاخذ واحد نص ساعه من وقتك ولا هذا تقلب على تصاور اللي باغي تبارطاجي. تدخل هنايا فوتو، تابلودي لا فوتو ديالك اللي بغيتي تدخل. نمشيو نسجلو هاد لا فوتو هادي، enregistrer l'image sous. ندير importer des photos vidéo.
الوغ موراها نكتب شي حاجه هنايا باغ اكزومبل متوفر الان. شي حاجه بحال هكا. الوغ كيف ما قلت لكم ميم سي ما يكونش عندك هاد لو برودوي هذا، ميم سي مازال ما عندكش، غير اون فوا تكريي لاباج بدات تبوبليي فيها شي حاجه، باش اون فوا يدخل الكاستمر، اون فوا يدخل هاد الفيزيتور هاد الكليون هذا يشوف لاباج ديالك، يلقى باغ اكزومبل اون موا راه شي شهر هادي باش بديتي كتبوبليي شي 20 يوم شي كاين واحد الكونتوني الباج عامره. داكور دونك ميم سي كاع الا عجبو كونتاكتك كتقولو ما بقاش ديسپونيبل في الستوك ماشي مشكل. داكور مي ليسونسيال سي كو تكون كيف سكون ابل واحد السوشيال بروف، واحد لا بروف سوسيال. وكيف ما قلت لك تقدر تاخذ واحد نص ساعه من وقتك تبارطاجي باغ اكزومبل واحد 4 5 ديال لي بوبليكاسيون وتبروغراميهم ونكليكي على بارطاجي ماتنون. الو بالنسبه للقضيه الاخرى اللي قلت لكم، الو بالنسبه لهذه راه تبوبليات. بالنسبه للقضيه الاخرى اللي قلت لكم يعني باش ما تبقاش مضطر اشاك فوا يعني شاك جور انك تدخل باش تبوبلي واحد الكونتوني، دونك تقدر تبروغرامي لا بوبليكاسيون كيف ما كنت قلت لك. يعني انك غادي تدخل باغ اكزومبل واحد نص ساعه، تاخذ واحد نص ساعه من وقتك دير دي بوبليكاسيون اللي غادي يدوزو سيمانه باغ اكزومبل، تقاد 7 ديال البوبليكاسيون كل وحده تبروغراميها باغ اكزومبل هادي تبوبليا غدا مع 9 الليل، هادي تبوبليا بعد غدا مع 10 بو امبورط. داكور دونك بور سو فير كنجي لهنايا كنمشي لاوتي دو بوبليكاسيون publishing tools. اوكي دونك كنجي كندير كريي، دونك هنايا بلاصه بارطاجي ماتنون كندير بروغرامي وكندير بيرسوناليزي وتنقاد لا دات وكنقاد الساعه فوقاش بغيت نبوبليي وكندير بروغرامي ديك الساعات. اوكي دونك بيان سور مور ما كندير كان ابلودي لا فوتو ديالي اللي بغيت نبوبلييها مع داكشي اللي بغيت نكتب على لابليكاسيون مع لي موجيز مع كلشي، وكندير بروغرامي وكنبوبلي هذيك الساعه. شوف ديك لا دات وديك الوقيته راه غادي تبوبلي. داكور الو بالنسبه لواحد القضيه مهمه، شي مره كتختار شي سميه كتجي كتشيكي باغ اكزومبل الدومين نيم كتلقاه ديسپونيبل. داكور دونك كتمشي كتكري لا باج فيسبوك بديك السميه، كتبدا كتبوبلي الكونتوني هذا. موراها شنو كيطرا فاش كتمشي كتبغي تشري الدومين نيم كتلقاه ماشي ديسپونيبل. ما بين ديك الوقيته فاش تشيكيتي وفاش قديتي لاباج فيسبوك دوزتي واحد 20 جور ولا هذا باش تقاد هاد لاباج فيسبوك وبغيتي تبدا وبغيتي تشري الدومين نيم، كتلقى باللي الدومين نيم مابقاش ديسپونيبل. دونك ديك الساعات مشكل كيخصك تكري باج فيسبوك واحده اخرى. علاش؟ لحقاش ما بقاش سهل انك تبدل واحد السميه ديال واحد لاباج فيسبوك، دونك كدير دوموند وشوف واش يقبلوها لك ولا لا. باغ كونطخ شحال هادي كانت تتبدلها فاسيلمون مي دابا لا. دونك بور سو فير انا كنصحكم باش اون فوا تقادو لاباج باش تقادو لاباج فاش تقادو لاباج فيسبوك ديالكم الا كانت عندكم لا بوسيبيليتي باش انكم تشريو الدومين نيم في ديك الوقيته شريوه. دونك هذاك الشيء اللي غادي نديرو، غادي نوريكم اون ميم طون كيفاش نقادو ايميل بروفيسيونيل باش نقادو هادشي هذا كامل ونتهناو من لاباج فيسبوك. اوكي دونك في لو كا ديالي انا غادي نشري هادشي هذا من GoDaddy، غادي نشري الدومين نيم e-shopistore.com. اوكي دونك كندخل ل GoDaddy، غادي نمشي ل اجوتي او بانيي، فوالا مون بانيي. دونك غادي تكري وغادي تحتاجو باش
باش تكريو كونت في GoDaddy عادي. دونك هنا باش تكريي ان كونت دونك غادي تدخل الايميل ديالك. دونك هذه هي اللي هادشي اللي غادي نخلصو 122.74 درهم في هذا الدومين نيم ديال eshopistore.com. اوكي دونك باش تكريي ان كونت يسوفي باش كتدخل الايميل ديالك وكتختار واحد لو نون دوتيليزاتور وكتدخل لو مود باس. موراها كيطلبوا منك باش تفيريفيي لو كونت ديالك وموراها كان بروسيديو لاشا. دونك انا عندي ديجا كونت سكيفي غادي نتكونيكتا ديريكتومون. دونك اون فوا كونيكتي كتجي لهاد لابارتي هادي باش كتزيد واحد لو مود دو بايمون. في الحاله الا ما كانش عندك فاش تكون يلا كرييتي الكونت بيان سور ما تيكون داخل عندك حتى شي مود دو بايمون. اون فوا كتكريي الكونت كتكون ديجا افيكتويتي دي زاشا. هنا كيبقى لو مود دو بايمون مسجل كيفاش كتاجوتي لو مود دو بايمون هنايا بار كارت بانكير وغادي تحتاج لي زانفورماسيون دو فاكتوراسيون حتى هما غادي تدخلهم. اوكي موراها كدير تيرميني لاشا. الوغ اونتر بارونتيز واحد القضيه ديروها. دونك كل واحد دابا لا بنك اللي عنده مي دو بريفيرونس باش تمشي مزيان فهاد زعما اللي غادي نقولك فهاد البيزنس هذا كيكون عندك تعامل كبير مع لي فورنيسور. غادي يكون عندنا تعامل كبير مع لي ليفرور داكور و او ميم طون غادي نكونوا كنصيفطوا باغ امانه داكور. دونك باش تصيفط باغ امانه افيك لوبسيون ديال البايمون على ليفريزون خص ضروري يكون عندك كونت في البريد بنك. اوكي دونك خص ضروري يكون عندك كونت في البريد بنك. وبالنسبه لي ريلاسيون اللي تيكونوا عندك مع لي ليفرور او لي الشركات ديال لا ليفريزون او لا لي فورنيسور الاغلبيه ديالهم كتلقى عندهم ان كونت سي اش داكور. كونت سي اش كيتفيرساو الفلوس سور بلاص. دونك الا قدرتي تكريي ان كونت سي اش و كونت ديال البريد بنك من دابا دو بريفيرونس ديرهم دابا ابين يخرجوا لك لي كارت بانكير ديالك. اوكي بالنسبه فاش تكون تافيكتوي ان اشا ليترونجي كاين سكون ابل لا دوتاسيون. لا دوتاسيون هي الحق اللي تيكون هي المونطون ديال الفلوس اللي تيكون عندك الحق انك تخرجوا ليترونجي داكور. دونك اي مواطن تكون عنده جينيرالمون 5 ديال المليون. اوكي 50,000 درهم اللي تكون عندك 40,000 درهم ديال السياحه و 10,000 درهم ديال اشا باغ انترنت. دونك اون فوا يكون عندك ان كونت بانكير بو امبورط. انا نصحتك بالسي اش. الا كان عندك ان اوتر كونت بانكير وبغيتي تبقى خدام به دون سو كا كيخصك تاكتيفي لا دوتاسيون. تكون عندك اول حاجه واحد الكارت بانكير انترناسيونال اللي تمكنك من انك تافيكتوي دي زاشا من الانترناسيونال يعني يا اما فيزا انترناسيونال او لا ماستر كارد. اوكي وتقول لا بنك ديالك باش ياكتيفيو لك لا دوتاسيون باش تكون عندك هذيك لا دوتاسيون اكتيفي. وبهذيك لا كارت بانكير اللي تكون فيها لا دوتاسيون اكتيفي هي باش تقدر تافيكتوي دي زاشا بحال هادو. وهي باش غادي تخلص الاشهارات في فيسبوك وهي باش تخلص كاع هذاك الشيء اللي عندك داكور. اوكي دونك هنا غادي نجيو موراها كنديرو تيرميني لاشا. دونك غادي نشريو هذا الدومين نيم هذا هو باش غادي نخدمو. دونك اون فوا كندير تيرميني لاشا فوالا بيانفونو شي اي شوبي ستور وكيوصلك واحد ليميل من عندهم ميرسي دافوار باسي لا كوموند. و دونك دابا اوفيسيالمون دومين نيم eshopistore.com ولا بسميتنا. اوكي دونك دابا غادي ندوزو لكيفاش نكرييو واحد ليميل بروفيسيونيل. دونك بور سو فير غادي ندخلو لواحد لابليكاسيون واحد البروغرام واحد لو سيت ويب سميتو زوهو.
دونك اون فوا كندخل zoho.com كنهبط لهنايا نجي نكليكي على ميل. ابخي نكليكي على sign up for free وراه كيدوزوني لهاد لاباج. كنهبط لهنايا كندير forever free plan كنكليكي على sign up now. داكور دونك هنايا غادي ندخل الدومين نيم اللي شرينا اللي هو eshopistore.com. هنايا كندخل لي زانفورماسيون ديالي. اوكي ودونك هنايا كندخل باغ اكزومبل واش بغيتي help@eshopistore.com ولا contact@eshopistore.com او لا سميتك باغ اكزومبل مهدي@eshopistore.com. دونك اللي كنستعمل انا بزاف هي contact@businessname.com يعني في الحاله ديالنا eshopistore.com. غادي نديرو proceed sign up. دونك مورا غادي يوصلكم واحد الميساج ديال الفيريفيكاسيون في النيميرو التليفون اللي دخلتو. me rappeler plus tard. هذه بالنسبه للكونيكسيون ديالكم الا بغيتو الفيس اي دي بلوتو داكشي الفينجر برينت وداك. اوكي دونك هنايا كاع لي زيتاب اللي غادي ندوزو منهم دابا غير بور فيريفي بلي هاد الدومين نيم ديالنا راه ديالنا وباش نعطيو لهاد زوهو هادو لوتوريزاسيون باش انهم يصيفطوا دي زيميل بهاد السميه ديال الدومين نيم ديالنا وباش نتوصلوا دي زيميل باش لي زيميل اللي نتوصلوا بهم لهاد زوهو هادي. دونك زوهو بحال الا بغيتي تقول جيميل الهوت ميل اللي كانت شحال هادي الاوتلوك. دونك هادي zoho.com كتمكننا من اننا نكرييو واحد عندها بلان باش اننا نكرييو واحد البيزنس ايميل غراتويتمون. اوكي دونك هنايا كنسيليكسيونيو من عند من شرينا الدومين نيم ديالنا. دونك في لو كا ديالنا GoDaddy. اوكي دونك نجيو لهنايا دونك هنايا غادي نمشيو لGoDaddy. كنجي لهنا الدومين نيم ديالي كنكليكي عليه. دونك موراها اون فوا كنكليكي على الدومين نيم ديالي كنهبط لهنايا كنكليكي على جيري لي دي ان اس. اوكي كندير هنايا اجوتي
type دونك هنايا تي اكس تي كنجي لهنايا داكشي اللي عطاني زورو دونك هنايا قالك نو يا اما فيد ولا ات سو نخليو فيد valeur pointe vers destination كنكوبي هذا دونك وهنا نديرو اون دوميور كنشد لهادنا نو اوت اوكي ونديرو enregistrer donc une fois enregistré غادي نرجعو هنايا ونديرو vérifier par txt فوالا دونك ما بغاتش تخدم ليا باروباس كيف درت تما كنعطيني شويه يا اما نخليها فيد يا اما باروباس يا اما ب eShopistore.com كيف فاش درت eShopistore.com عاد خدمت ليا سو تنتوما تيستيو المهم البرانسيپ راكم عرفتوه هنايا فين كنعاود ناكد ليهم الايميل اللي بغيتو يكون عندي دونك يا اما كونتاكت كيف ما قلت لكم يا اما السميه ديالك دو بريفيرونس دير كونتاكت businessname.com ولكن هنايا تاكدوا باسكو اون فوا غادي تكليكيو عليها هنايا اون فوا غادي تدخلوا السميه هنايا ما غاديش تقدروا تموديفيوها من بعد اوكي مورايا كندير create account اوكي ignorer هنايا les enregistrements MX غادي نرجع لهنايا للدي ان اس فين ما كنت قبيله MX اوكي دونك nom dot arrobase adresse دونك nom dot هو هذا غادي نديرو فيه arrobase point sur هاد l'adresse هادي la priorité 10 هاي هنايا نديرو لو مينيموم بوسيبل اللي هي اون دومي اور اوكي وغادي نديرو اونجستري هادي الاولى لا ميم شوز عاوتاني غادي نمشيو لهنايا arrobase هاد l'adresse هادي priorité 20 اوكي point sur priorité 20 une demi-heure ok MX3 une demi-heure consultation MX ok donc d'abord suivant ignorer migration de l'email ignorer accès mobile سو دابا تقدر تانستالي عندك زوهو ميل لابليكاسيون زوهو ميل في التليفون باش تبقى تشيكي لي زيميل اللي كيوصلوك وباش تقدر تصيفط لي زيميل اولا تكونيكطا من خلال زوهو ميل من البيسي اوكي سو نديرو ignorer هنايا
وصافي احنا كرينا الكونت ديالنا ولا عندنا ايميل بروفيسيونيل. سو باش ندخلو ليه ندخلو الايميل. فوالا دونك احنا دونك كيف ما قلت لكم بحال الشكل ديال الجيميل. ها هي البواط ريسبسيون او نوفيل ايميل. دونك كاع لي زيميل اللي غادي تصيفطهم من هنايا اللي غادي نصيفطوهم كيتصيفطوا بهاد لادريس ايميل هادي contact@eshopistore.com. والبلاصه اللي وريتكم قبيله في لاباج فيسبوك غادي ندخلوا لها، غادي ندخلوا ليها ستور ديالنا. غادي نعاودو نرجعوا لاباج فيسبوك، غادي ندخلوا لي بارامتر. اوكي غادي نجيو لانفو سور لاباج. وغادي نجيو لهنايا le site web www.eshopistore.com. Enregistrer les modifications. Donc d'abord تقبل le site web bien sûr, l'email. سي بون احنا دخلنا دابا لو سيت ويب ودخلنا ليميل بروفيسيونيل ديالنا. دونك بقى لو نيميرو دو تليفون. ماشي شي حاجه كومبليكي، غادي تشري لا كارت ديالك اللي غادي تخصصها غير لهاد البيزنس هذا وتدخل لو نيميرو دو تليفون ديالك ودير انغيستري لي موديفيكاسيون. بالنسبه لي زابونمون على اللي كنخدم به، زعما اللي كنت كنخدم به في الاول واللي دايروا التيم دابا خدامين به، الناس اللي كيدوزوا لي زابيل تليفونيك بزاف، لحقاش بيان سور كيف ما قلت لكم كنديروا دي كونفيرماسيون مع لي كليون. من بعد غادي نزيدو نديطايو هذا الشيء هذا. كنتعامل مع اورانج عندهم واحد لابونمون سون انغاجمون ب 200 درهم، تيكونوا فيه لي زابيل إليميتي. داكور، تيكونوا فيه لي زابيل و لي اس ام اس إليميتي، و تتكون فيه شي 15 جيجا د الكونيكسيون كنظن، ولا 10 جيجا ديال الكونيكسيون. هذا هو باش كنخدم انا. داكور، يقدروا يكونوا دي زوفر احسن من هذا الشيء هذا، غير قلت لك زعما باش اللي كنت خدام به انا وباش واللي دايروا التيم حاليا. دونك الا كنتي مهتم بهذا دونك شري من عندهم كارت بوس هذا ودخل النيميرو التليفون ديالك هنايا، وها لاباج فيسبوك تقريبا واجده. دونك كاع السيتينغز اللي كاينين درناهم، لاشا ديال الدومين نيم، درنا الكرياسيون ديال اللوغو مع الكوفرتور، درنا لوتوماتيزاسيون ديال لا ريبونس اوتوماتيك، درنا لا بوبليكاسيون الكونتوني اللي خص يكون عندك في لاباج ديالك، ودرنا كيف ما قلنا شرينا الدومين نيم ودرنا ليميل بروفيسيونيل ديال البيزنس ديالنا. اوكي دونك هادشي اللي كاين. وبالنسبه ل1000 لايكس غادي نطلعوا ان شاء الله فاش غادي نشرحوا فيسبوك ادز. ما بغيتش ندوخكم نخلطوا الادز مع كيفاش دير ايميل بروفيسيونيل غادي ترون. والله ما شفتوا دابا هادشي هذا، وفاش نوصلوا للادز ان شاء الله غادي نطلعوا هاد لاباج هادي ل1000 لايكس.